السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم قناة عمل ايديا مع ام كريم. وقبل ما ابدا الفيديو يا حبايبي اضغطي اشتراك وفعلي الجرس واضغطي على كلمة الكل لو انتي اول مرة جاية تشرفيني وتنوريني في قناتي. تعالوا النهارده كده هنعمل مع بعض احلى صينيه مكرونه ممكن تعمليها. طبعا احنا كلنا ستات البيوت بنعرف نعملها وشاطرين، بس بنحب كده ايه ناخد افكار من بعض ونشوف كده ايه طرق بعض كده بنعملها ازاي يعني. طبعا جبنا حله كده، نزلنا كده ايه بحبه زيت وحبه سمنه. انا بحب اعمل مكرونه بسمنه وزيت. وجبت بصلايه كبيره كده، يعني مش كبيره قوي ولا صغيره قوي، قطعتها قطع صغيره عشان ايه ما تبقاش بقى البصلايه ايه تخينه كده في الاكل يعني. وطبعا حاطه ميه كده على النار سايباها كده لما تغلي عشان نسلق ايه المكرونه. طبعا ايه البصل لازم تخليها كده لما تصفر وتبقى حلوه معاكي. تعالوا كده الميه غلت معايا، هنزل كده ايه بملح. طبعا انا مش بحط زيت للمكرونه الصواني، بحط ملح بس. وهسيبها كده ايه تعيش حياتها كده وتستوي. طبعا انا مش بحط لها ملح ليه يا ام كريم؟ عشان طبعا مش بحط لها زيت قصدي. مش بحط لها زيت ليه يا ام كريم؟ عشان طبعا ايه البشاميل لما اجي احطها تبقى لازقه كده في المكرونه. بحط لها ملح بس. طبعا البصله كده اول ما صفرت معايا وبقت حلوه، هنزل كده ايه باللحمه. طبعا بصوا، اللحمه اليومين دول غاليه. حطي اي نسبه لحمه انت حباه، يعني ايه ما تحرميش نفسك من اي حاجه. يعني مثلا انا ما عنديش لحمه كتيره مش هعمل مكرونه صواني، لا. اعملي مكرونه صواني واعمليها باي نسبه لحمه عندك. طبعا حطيت اللحمه. طبعا انا اللحمه دي فرماها في الكبه. طبعا احط عليها معلقتين ميه عشان تفك معايا، عشان ايه ما تكلكعش معايا كده وتبقى وحشه. لازم احط لها كده معلقتين ميه تفك معايا كده في البصل وتبقى حلوه يعني. حطيت لها ورق لورو كده عشان عايزه طعم اللحمه يبقى حلو فيها يعني. احط التوابل: ملح، فلفل اسود، كزبره ناشفه، حبه كمون بسيطه خالص. هي دي التوابل اللي انا ايه حطاها. خلاص هقلبها بقى ايه لغايه ما اللحمه تتشوح معايا كويس جدا. وهنزل كده ايه جبت قرن فلفل كده هقطعه عليها. طبعا الفلفل ده حراق. لو انت كمان عندك فلفل رومي حط لها فلفل رومي كتري. يعني بصوا المكرونه الصواني اللحمه بتاعتها بتبقى حلوه جدا بالفلفل الاخضر. لو انت عندك فلفل رومي قطعي كده قرنين ثلاثه على اللحمه، بصوا بيخلي اللحمه طعمها جميل جدا. طبعا انا ما عنديش، حطيت كده قرن فلفل كده حراق. طبعا ما نكترش عشان ما تبقاش حراق قوي يعني. خلاص بصوا جميله جدا وريحتها تحفه. طبعا هغطيها واسيبها تتشوح كده دقيقه او دقيقتين ونرجع تاني. بصوا جمالها والله بجد، الريحه تحفه جدا. طبعا انا يعني بصوا، انا بشوف ناس كتيره بصراحه، يعني بشوف ناس كتيره على النت او بشوف ناس يعني بيعملوها غلط. يعني بيعملوها غلط ازاي يا ام كريم؟ بيحطوا لها بيض في قلبها. يعني شفتوا كمية الزفارة؟ يعني بيحطوا بيض في قلب المكرونة. يعني انت بتقلبي المكرونة كده في البشاميل بيحطوا بيضة في المكرونة. ده لا يمكن، استحالة. وفي ناس بيحطوا بيض كده على وش البشاميل، على وش الصينية من فوق. برضو ده لا يمكن، استحالة برضو. يعني احنا النهاردة هنعملها. هتشيلي كده معلقة من الصلصة وش اللحمه كده، او وش الصلصه بتاعت اللحمه، السمنه اللي بتاع النتر فوق دي هندهن بيها الصينيه. وداعا بقى لاي بيض واي زفاره في اي مكرونه. يعني بصراحه انا مش عارفه الناس اللي بيعملوها بالبيض بياكلوها ازاي. تعالوا كده بصوا هنعمل البشاميل. طبعا حطيت سمنه وزيت برضو ونزلت كده بكميه دي. انا مش هقول لك بقى معلقتين ثلاثه عشان انا بصوا انا مش عارفه انت هتعملي كميه قد ايه، كتيره قليله. فانا عارفه المقدار بتاعي. فحطيت ايه حبه دقيق كده وهنزل كده بالتوابل: ملح وفلفل اسود وحبه كمون، بس ما تكتريش كمون يعني. واقلب الدقيق كده لغايه ايه ما يبقى نافل معايا كده في الزيت ويطلع لك بقى ريحه حلوه، ريحه الدقيق كده اللي تبقى في السمنه والزيت يعني. وهنزل باللبن. طبعا ايه المكرونه البشاميل اللي بتحب اللبن لازم تعمليها بلبن يعني. حتى لو انت مثلا يعني ما عندكيش لبن كتير، حطي لبن وميه او لبن وشوربه. يعني لازم تحطي لبن فيها. طبعا ايه ولازم ايدك فيها اول ايه ما تتخن معاكي كده، خلاص على كده. تعالوا بقى ايه نطبق المكرونه. طبعا جبت الصينيه ونزلت كده ايه بحبه زيت عليها في قعرها يعني.
وهاجيب نص كمية البشاميل على المكرونة، وهنقلب كده يعني نقلب المكرونة في البشاميل، واحط بقى ايه المكرونة حبة فلفل اسود وحبة ملح، عشان بقى ايه نظبط المكرونة وطعمها، ونظبط الحياء بتاعها كمان، نشوفها بقى ايه نخليها تبقى ايه حيقة كده وحلوة يعني. حطيت حبة فلفل اسود وحبة ملح بسيطة خالص، وهنقلب برضو المكرونة زي ما انتوا شايفين كده. بصوا بقى لما في ناس بقى بتكسر بيضة على المكرونة وهي بتقلبها كده، مش عارفة دول بياكلوها ازاي. يعني انا النهاردة قلت لازم اعمل مكرونة صواني واقول لكم يعني ازاي الناس دي بتعمل المكرونة كده، يعني مش عارفة والله كمية الزفارة فيها هتبقى ازاي. يعني احنا بناكل البيضة يعني بناكلها كده بالعافية. يعني لو انتي بقى حطاها في مكرونة بقى، مش عارفة دي بياكلوها ازاي بصراحة. طبعا ايه حطيت كده اللحمة، طبعا شلت ورقة اللورو اللي احنا كنا حاطينها، وايه وحطيت اللحمة كده زي ما انتوا شايفين، وهحط طبقة المكرونة التانية اهو كده زي ما انتوا شايفين كده. بصوا يعني المكرونة كانت تحفة وجميلة جدا جدا بصراحة. طبعا انت لو عايزاها جوسي، طبعا خلي البشاميل سايح معاكي جدا، ما يبقاش تخين، وخلي طبعا ايه كل حاجة فيها كده سايحة، هتديكي بقى المكرونة الجوسي بقى اللي تبقى ايه سايحة ونايحة كده في بعضها يعني. خلاص اهو كده زي ما انتوا شايفين، نزلت كده بباقي كمية البشاميل على وشها اهو، سويها كويس جدا. وادي معلقة الصلصة اللي احنا شلناها من على اللحمة كده زي ما انتوا شايفين. لو انتي كده عامله المكرونه من غير طماطم، هاتي معلقه صلصه وحبه شوربه كده ومعلقه زي او معلقه صلصه وحبه زيت، ودهني وشها، هتبقى حلوه معاكي وتبقى جميله جدا. وداعا بقى لاي بيض في المكرونه، لا في قلبها ولا على وشها، يعني بصراحه بتبقى زفره جدا جدا جدا. هندخلها الفرن ونرجع نشوفها مع بعض تاني. تعالوا كده بعد ما طلعناها من الفرن، بصوا الجمال، ولا بيض ولا اي حاجة. يعني بصوا شايفين اتحمرت ازاي. انا مش عارفة والله بصراحة البيض ده بيعمل ايه في المكرونة. يعني اي حاجة هتعمليها هتنفع معاكي لو دخلتيها كده في الفرن بيضة، هتطلع معاكي برضو حمرا، ما تحطيش بيض نهائي. بصوا كانت جميلة جدا وكانت سخنة وكانت حلوة جدا جدا جدا. تعالوا بقى ايه نقطع لنا حتة كده وناكلها مع بعض، نشوفها يعني من جوه عامل ازاي، وناكلها مع بعض. وكانت بصوا بصراحة تحفة. بصوا البشاميل اللي كده طري، والمكرونة طرية معايا، وكانت تحفة بصراحة، وكانت جميلة جدا جدا، وكان طعمها جميل. ما فيهاش توابل كتير، ما فيهاش التوابل الكتير اللي بتضيع طعم المكرونة يعني. بصوا الجمال، شايفين اللحمة عاملة ازاي في قلبها، والله بجد تحفة وجميلة، وكان طعمها جميل جدا. جربوها على طريقتي، والله طريقة حلوة هتعجبكم ان شاء الله. بصوا شايفين المكرونة عاملة ازاي، طرية جدا. انا احب المكرونة اكلها وهي طالعة من الفرن، ما احبهاش تبرد واكلها، لا، احبها كده اول ما تطلع من الفرن ناكلها على طول. بصوا انا طبعا من عشاق المكرونه الصواني، انا واولادي، فاول ما نطلعها من الفرن كده لازم ناكلها. ولو عجبتكم صينيه المكرونه حطي لي لايك للفيديو وشير للقناه لاعمال ايدي مع ام كريم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.